لو سمحت ممكن نتصور مع حضرتك؟ مش حضرتك برضو صاحب الاغنيه الجميله اللي طلعت ترند بقالنا قد ايه انت وبنتك؟ ايوه يا فندم انا. الاغنيه جميله جدا يا فندم، حضرتك بني ادم جميل جدا وفنان اجمل، والاغنيه على فكره انا بسمعها للولاد على طول. هي بنتك فين؟ هي كويسه؟ هي كويسه وزي الفل، هي بتلعب هناك اهي. ربنا يخليها لك يا فندم. معلش الصوره بقى. اتفضل. يلا يا كرمه. يلا يا حبيبتي تعالي اتفضلي يا فندم. الله، حضرتك بجد يعني ونعمل ابهات بجد والله. متشكر. فرصه سعيده جدا يا فندم واتشرفت بحضرتك. انا اسعد، ربنا يخليك. السلام عليكم. مع السلامه. يلا يا كرمه، يلا يا كرمه، يلا يا كرمه. انا هروح العب مع بنتي شويه. نور. انا كنت عايزه اشوفك قوي يا بابا. وانا كمان يا حبيبتي، وحشتيني قوي، وحشتيني. انت كمان.